Sionismen. Liebe Palästina und großer Sionismen. Liebe, Liebe, Liebe Palästina. Liebe, Liebe, Liebe Palästina. Liebe Palästina und großer Sionismen. Liebe Palästina und großer Sionismen. Und wir haben rulat Juden. Und wir haben rulat Juden. Und wir haben fördert Beten. Und wir haben fördert Beten. Wir haben plockert Zitronerna. Und wir haben plockert Zitronerna. Und pressat du Lieberna. Und pressat du Lieberna. Och أنا سليم عاصي فنان تشكيلي فلسطيني من لبنان ومقيم في كوبنهاجن بالدنمارك. اليوم جيت لمدينة مالمو السويدية بمناسبة احتفائها واستقبالها لمهرجان اليوروفيجن الفني، جاي يعني باحتجاج على مشاركة أو تمثيل دولة الكيان الصهيوني في هذا المهرجان، وأي تمثيل لإله أنا باسمي وباسم كل الفلسطيني في الداخل والشتات وكل أحرار العالم، نحن معارضين وبشدة هذه المشاركة أو التمثيل الكيان الصهيوني في هذا المهرجان، ونقول يعني لكل العالم لا تبيضوا جرائم الإسرائيليين في هذا المهرجان. وهون كمان في كتبتها Do not whitewash the Israeli crimes، ما تبيضوا جرائم الاحتلال في هذا المهرجان يوروفيجن. وكيك اوت يعني دولة الاحتلال، كيك اوت يعني انفسوها خارج هذا المهرجان. وهذا حنظلة الفلسطيني الرمز اللي دايما بيقول Free Palestine، فلسطين حرة. والجدارية حتكمل بعدنا في نص الطريق.